بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم لا تجعلني ناسيا لذكرك فيما أوليتني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على أهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا